انت اللي صيفطتي داك الفيديو البارح ياك؟ بغيتي تعرف واش نوبتك جاية في الفيديو اللي موراه؟ دوي مالك ساكت. حنا بزوج عارفين باللي انت اللي علقتي مراد في السبيطار. انت اللي صورتي هذاك الفيديو. بشوية، انت واختك نسيتو خيري ووقفتو في صف اكبر عدو عندي في هاد الدنيا، وملي تعقدت الامور مشيتو عند اختي باش تعاونكم. خاصكم تعرفوا باللي حتى واحد ما يمكن ليه يحميكم من غيري. شنو زعما انت دابا باغي تحمينا؟ تيق ولا لا، ولكن هاد الشيء اللي كاين. غنضمن ان زينب تهرب وحتى شي واحد ما غيوصل ليها. خليك بعيد عليها، ما تحاولش تقرب جهتها. تهدن شوية يا طارق، بشوية عليك. ما تنساش اني بابا تولد واحد من خوتك. دينيز بنت كمال ماشي بنتك انت. شكون قال لك كندوي على دينيز؟ شنو بغيتي تقصد؟ يلا شرح لي شنو كتعني بهاد الهضرة اللي كتقول. مالك على هاد العصبية يا طارق؟ حاول تسيطر على الاعصاب ديالك. ما حدك كتصرف بعقلك وكتسمع الهضرة ديالي انت وزينب غتبقاو تحت الحماية ديالي. غادي نهربها من البلاد بلا ما يشوفها حتى واحد. الا كان هادشي اللي كتقول غير كذوب، وإلا مشيتي حتى قربتي لشعره واحدة من زينب غادي نقتلك بيديها بلا ما نفكر. تيقتك، هادي ماشي اول مرة تقتل فيها. هاك دي هادي لدار امير كوزيو اوغلو، بغيتها توصلنيها وتقراها اليوم. ايوا والخلاص؟ نفذ المهمة وغتخلص. واخا، ولكن رد بالك ما تخليش نيا نشوفك حيت غتعرفك. ايوا فين وصلت القضية؟ شنو غيوقع دابا؟ النائب لقى ان الادلة جدية ومقنعه وغيفتح ملف هذه القضية، وطلبت الشريح الجثة. غير الاجراءات كيبقاو تقال شوية، هادشي علاش خاصنا نطلبوا الموافقة ديال مدام غزلان باش ما نبقاوش نتسناو قرار المحكمة. اعطيني غير ساعتين عافاك. مدام غزلان ما في خبرها حتى شي حاجة من هادشي. انا غندوي مع نهان ونقول لها تهضر مع ماماها، من الاحسن تعرف من بنتها باش ما تصدمش. صافي واخا، انا مشيت. كاينه نيهان كوزيو اوغلو؟ كاينه. اعطيها هادي. شكرا سيدي. شكون جا جمانة؟ ساعي البريد. الله يخليك، تسنى واحد دقيقة ندوي معاك. بغيت نسولك عافاك. واخا تفضل. هي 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 تسنى بلاتي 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 ندوي معاك. اجي فين غادي؟ تسنى بلاتي، صبر، وقف وقف ما تهربش. هرب. اش كاين نهاد؟ كمال هاد ساعي البريد اللي هرب هو عمر اللي كذب علينا على اساس انه خدام في السبيطار. ماما العزيزة، بابا، في الوقت اللي كنت كنقلب على الطريقة الصحيحة اللي تخليكم تسمحوا لي على داكشي اللي فات، خيب ظنكم فيا مرة أخرى. خليتكم تعذبوا بزاف وتقهروا بسبابي. ارتكبت بزاف د الاخطاء، ولكن عمري ما بغيت نكون قتاله. ثقوا بيا، انا راه ما كنتش قاصده نقتل مراد. هذه هي الحقيقة. ما عرفتش كيفاش تطورت الامور دغيا وكلشي وقع بالزربه. تصدمت وخفت بزاف. منين خرجت من عنده كان كيحسب لي هو باقي عايش. ما عرفتو مات حتى وصلتني الخبر ديالو من بعد. عافاكم سمحوا لي، انا نادمة بزاف. كون غير كان عندي كيفاش نرجع الوقت باللور ونصلح الاخطاء ديالي. سمحوا لي، انا كنبغيكم بزاف. جيت باش نشوفك كي بقيتي شوية بنتي. بخير ماما. في الصراحة انا مؤخرا هملت بزاف الخدمة اللي عندي، هادشي علاش خاصني ضروري نمشي للشركة. انت ما مخبيه عليا حتى شي حاجة ياك؟ لا ماما، على شنو غادي نخبي عليك؟ لا الله يخليك بلا ما تبدا عاوتاني. اي خليك قوي يا ولدي، قاوم مع ماماك، ما تخلينيش. اصلا انت الوحيد اللي بقيتي لي من هذا الحب اللي درت المستحيل على قبله. خليك معايا عافاك ولدي. أنا في الطريق قربت نوصل. يلا سربي دغيا ما تعطلش. ما كاينش فرق بينه وبين passeport حقيقي. هاد السيد راه خدام من الخدمة ديالو. دابا خاصو يضمن حياته ماشي غير خدمته بوحدها، حيت الا وقع لينا شي مشكل ما غيبقاش ليه الوقت فين يصيب شي passeport واحد اخر باش يهرب. وجدتي ال bateau ياك؟ اه سيدي، غدا في الصباح بكري غيتحركوا. عطي هذا للسي عمر. واخا. المعلومات اللي عطيتيني بداو كيعطيو النتائج ديالهم. لقيتي شي حاجة؟ صافي بحال الا قربت نشد راس الخيط ونقدر نلقى زينب حتى هي هنا. اجي لهنا، فين غادي؟ اجي لهنا. شكون انت؟ دوي شكون انت؟ يلا دوي قول لي شكون انت قبل ما نقتلك. معاك كندوي، يلا جاوبني مالك ساكت. شوف فيا، انت بين يدي دابا وما عندك فين تهرب، سمعتي ولا لا؟ كاين غير انا وياك في هاد البلاصة. قول لي شكون مخدمك، يلا قول لي شكون اللي مخدمك، يلا دوي حسن ليك. حتى واحد. يلا حسن ليك تعترف وتقول لي شكون اللي مخدمك، وبلا ما تكذب. قلت لك حتى واحد. غادي تعترف ليا. وبزاز منك، سمعتي؟ حيد عليا يدك. حسن ليك طلق مني. شكون انت؟ كون كتسمع ونزل يديك. الا تحركتي من بلاصتك غتموت في البلاصة. انت شنو هادشي درتي؟ كون خليتو يدور جهتك ويشوفك كانوا غيوقعوا لنا مشاكل كبر من هادو مدام ايلول. كمال غير اسمح لي درت هادشي بزاف مني. يلا وقفي، يلا سيري، خلينا نمشيو من هنا، خاصنا نمشيو قبل ما يلعب. تحركي، كلشي اللي كنتي غادي تعرف. يلا تحركي، انا ما يمكنش ليا نخسرك. يلا سربي، خاصنا نمشيو دغيا. على مكتب عقاري سميتو ايكون. GPS كيقول لي بلي كاين غير هنا، ولكن انا ما بان ليا والو. عرفتي فين جا؟ تلقاي غدا طول وغتلقاي واحد ال panneau على يديك اليمين، راه كاين تما. شكرا بزاف. العفو ولا لا؟ سلام. تفضلي، مرحبا بك لاله. في الصراحة انا كنقلب على واحد الدار. مرحبا، قولي لي كيفاش بغيتي. لا ما قصدتش هادشي. الصراحة انا كنقلب على واحد الدار يلاه تكرات هذه واحد 3 ايام تقريبا. اصلا كنت غنجي مع بنت عمي في الوقت اللي كانت غتوقع فيه على العقد الكرا، ولكن ما قدرتش حيت كانت عندي شي خدمة برا اسطنبول وعاد رجعت. المهم انا دابا جبت لها معايا واحد ال cadeau وبغيت ندير لها مفاجاة. عافاك تقدري تعطيني العنوان ديالها؟ ياك هي كراتها من عندك. شوفي السيدة اللي فيها التصويره مزيان، الا جات لعندك وسولاتك عطيها العنوان ديال الدار اللي كتقلب عليها، وفي المقابل غادي تربحي مبلغ كبير. اصلا حنا هاد السيمانة اللي فاتت كرينا غير دار وحده صافي، وهي الدار اللي جات على يدك اليمين في الاخر ديال هاد الشارع، الرقم ديالها 42، جات مقابله مع المدرسة اللي تما. واخا شكرا بزاف لاله، بنت عمي غتفرح منين تشوفني. مرحبا بك. خاصني نمشي دابا حتى الغدا ونجي لعندك. دابا صافي ما بقى عندك فين تهربي مازال. مالك ما كتشوفش قدامك؟ حل عينك ورد البال للطريق. بنتي ليا مضروب ياك لاباس؟ شوف راه كاين واحد السبيطار قريب من هنا، سير عندهم يداويو هاد الجرح اللي في جبهتك. شكرا سيدي، شكرا، اسمح لي بزاف. الله يعاونك. نوضي نوضي يلاه معايا. طلقي مني. نوضي قلت لك نوضي. شنو كديري؟ خليني في حالي. انت باقي ما شفتي والو مني يا زينب. حيدي عليا، باقي ما شفتي حتى حاجة. نسيتي انا كي قتلتي ليا خويا؟ نسيتي؟ بغيتي نفكر كيفاش خلقتي بيديك حتى مات؟ يلا اعترفي دغيا، اعترفي ليا، اعترفي وقولي لي كيفاش خنقتيه بالخديه اللي كان ناعس عليها. يلا طلقي مني يعني، الله يخليك خليني في حالي. باش بغيتيني نعترف ليك؟ انت دابا غدوي وغتقولي لي كاع داكشي اللي انا ما عارفاه، سمعتي ولا لا؟ وغتقولي لي كاع الحوايج اللي بقيتي ساكته ومخبياهم عليا حتى لدابا. بغيت نعرف شكون اللي عاونك وشارك معاك في هذه الجريمة، بغيت نعرفك شنو درتي من الوقت اللي دخلتي فيه عند مراد حتى خرجتي، وغتقولي لي بالتفصيل شنو قال لك مراد منين عرفك على حقيقتك واكتشف عليك غداره وما كتسوايش. كيفاش كان كيشوف فيك وانت كتقتليه؟ خويا كان كيبغيك من كل قلبه ودار المستحيل على قبلك، كيفاش عطاك خاطرك تقتليه وهو عمره ما اذاك؟ انت دابا غتعاودي ليا وبالتفاصيل كاع داكشي اللي وقع داك النهار، سمعتي زينب؟ انا ما غنتفاكش معاك اليوم. يلا اعترفي. انا قتلته. ارتاحيتي؟ انا اللي قتلت مراد بيدي، قتلته، انا اللي قتلته، قتلته بيدي، قتلته. ولكن ما كنتش باغا نقتلو، تيقيني ما كنتش ناوي نقتلو. انا مشيت عنده غير باش ندوي معاه ونتفاهم معاه، هادشي علاش مشيت. انا كنت باغية غير ندوي معاه وصافي، هادشي علاش مشيت. كنت بغيتو يسمعني ولكن ما بغاش. قلت ليه يسكت ما سكتش، قلت ليه يسكت، طلبته وترجيته ولكن ما بغاش يعطيني فرصة. انا ما قتلتوش بالعاني، ما كنتش قاصده نقتلو، ما فهمتش كيفاش وقع هادشي، هادي هي الحقيقة. ثقي بيا ما قصدتش نقتلو. ما قصدتش نقتلو، الله يخليك لما تيقيني نهان، ما كنتش بغيتو يموت، كنت بغيتو غير يسكت وصافي، راني ما كنتش بغيتو يموت. كنتي بغيتي خويا يسكت غير حيت عرفك ضحكتي عليه وغدرتيه مع امير، ياك؟ يعني انتي قتلتي خويا باش تغطي على الغلط ديالك، قتلتي خويا غير باش ما تفضحيش، ياك؟ خنقتيه بالخديه ديالو باش تسكتيه. قتلتي خويا مراد غير باش يسكت. ها ياك؟ خنقتي خويا بالخديه ديالو غير باش يسكت. ما لقيتي حتى شي حل من غير انا كي تقتليه. ما تخافيش حيت انا ما غاديش نقتلك دابا زين، الموت سهل بالنسبة ليك. انا بغيت نشوفك كتعذبي كل نهار وانت مشدودة في الحبس، بغيتك تعاقبي على هاد الجريمة اللي درتي، بغيتك تعيشي وانت مكتوبة ليك في جبهتك انك وحده قتاله وغداره وما كتسواش. الناس كاملين غيعرفوك على حقيقتك. يلا نوضي نوضي، يلا معايا، بقي زيدي قدامي، يلا تحركي. نوضي يا زينب تحركي، بركة من التمثيل، انا غنسلمك البوليس بيدي، سمعتي؟ يلا تحركي. ليا ولدي، ما بغيتوش يموت. عافاك عاونيني، الله يخليك عاونيني. واش انت حامله زينب؟ على انت حامله؟ عافاك نيهان عاونيني، ما بغيتش ولدي توقع ليه شي حاجة. عافاك عتقيه نيهان. انت بخير، ما عندك حتى شي حاجة خطيرة. شكرا دكتور. كنحس بالدوخه والدنيا كدور بيا. في نظرك هادشي عادي؟ عادي يا سيدي. متاكد بلي الوضع ديالك ما كيحتاج اننا نبلغوا البوليس باش يتدخل في الموضوع وتقدم شكوى ضد اللي ضربك؟ لا ما كاينلاش، كيف قلت لك هذه غير حديثه. واخا اجي لهنا. كون غير تبقى مرتاح شوية بين ما نشوفوا نتائج الفحص بالاشعه. عافاك نيهان عاونيني، ما بغيت توقع لولدي حتى شي حاجة. عافاك عاونيني. الله يخليك عاونيني، عافاك عتقيني. ولدي بريء، ما دار لك حتى شي حاجة. عاونيني سربي نيهان، الله يخليك نيهان. هاد الولد بريء وما مسؤول على حتى شي حاجة. نيهان عاونيني عافاك، ما بغيتش ولدي يموت. يلا نوضي نوضي، يلا نوضي نوضي، بركة من الهضرة. وقفي نوضي، شدي فيا مزيان. مدام غزلان، مدام غزلان، كلشي بخير؟ سولتك واش بخير؟ ما عرفتش، حاسه بخاطري مقبوط عليا. عافاك تقدري تقولي ليلى الى نعست دينيز وسارة تجي لعندي؟ واخا. جمانة، السلام لاله. عليكم السلام، تفضل. ياك بعدا كلشي لاباس؟ بخير، ولكن ما عرفتش علاش جيتي لهنا. سميتك ريان ياك؟ جيت باش ندوي معاك على تفاصيل تشريح الجثة. مدام غزلان غيخصك توقع لي على هاد الاوراق اللي هنا باش نبداو الاجراءات في اقرب وقت ممكن. لسوء الحظ التوقيع ديال مدام نيهان بوحدو ما كافيش. هادشي كامل غير باش نقدروا نحلوا القبر ديال مراد ونبداو التحقيق في القضية ديالو. تفضلي. ولكن كيفاش غادي تبداو التحقيق؟ يعني كاين احتمال ما يكونش انتحر، تقدر تكون جريمة قتل. هادشي علاش خاصنا نشرحوا الجثة ديالو باش نعرفوا السبب والساعة اللي مات فيها. مدام غزلان سمحي لي. مدام غزلان وقيله ما في خبارك والو، سمحي لي بزاف. مراد، انا مراد ولدي مات مقتول. مدام غزلان الا بغيتي راه يمكن لك. ولدي مات مقتول ما في خباريش. واش بصح ولدي مات مقتول؟ جاوبني. مدام غزلان عافاك، سولتك جاوبني، علاش باقي ساكت حتى دابا؟ جاوبني عافاك. واش بصح مراد ولدي مات مقتول؟ ولدي مات مقتول. غزلان، مدام غزلان قولي راه حقيقة، ولدي مات مقتول ياك. غزلان شنو وقع؟ مراد. غزلان عافاك حاولي تهدني. ولدي مراد. حاولي تهدني يا مدام غزلان. سمعي ليا، شكون قتل ليا ولدي؟ الله يخليك مدام غزلان تهدني، الله يخليك. قولي لي شنو وقع؟ هادشي ما غادي ندير والو. الله يخليك مدام غزلان، اعصابك صافي. عافاك اختي، حاولي تهدني. مراد. غزلان عافاك سيري جيبي ليها شي مهدئ باش ترتاح. لا غزلان سمعيني الله يخليك. غزلان الله يهديك. ولدي مراد. غزلان. مراد صافي حبيبه ديالي صافي. قتل يا ولدي، ولدي مات مقتول. لا عافاكم شي حد يعاوننا، عافاكم عاونونا، الحالة ديالها خطيرة. مالها؟ شنو عندها؟ تحت في الارض وجاها نزيف، راه حامله. اش من شهر؟ ما عرفتش. وشنو سميتها؟ زينب. زينب، نهاد، خويا. زينب شنو كديروا بجوج هنا؟ مالها؟ شنو وقع ليها؟ زينب، زينب. زينب راها حامله. اخبارك ياك؟ يعلم الله شحال من حاجة اخرى مخبيها عليها كمال سويديري. نهاد، نهاد اخيرا لقيتها، راني لقيتها. وصلتني واحد الرسالة للدار كانت مكتوبة بخطها، مشيت عندها غوت وخاصمت وسبيتها، ولكن واخا هكاك ما ارتاحيتش، باقي العذاب اللي كنحس به هو حتى حاجة ما تبدلات. جريتها بالجهد، كنت غنديها بيدي عند البوليس باش يشدوها، ولكن طاحت وهي تبان لي بدات كتنزف وبدات كتغوت وكتقول لي ولدي ولدي، واكتشفت بلي هي حامله. كمال صدماتني. ديك الساعة ما قدرتش نشوفها في ديك الحالة ونبقى مربعه يدي، اضطريت نجيبها حيت الولد اللي حامله به بريء وما دار والو. قول لي يا كمال شنو غادي نديرو، كيفاش غنتجاوزوا هذا الشيء كامل؟ ما عرفتش، تيقيني انا محتار وما عارف ما ندير بحالي بحالك. هذه اللي داخل كتبقى اختي وانا حاسس بلي هي مظلومة وما قادرش نثبت هذا الشيء. ما عرفتش كيفاش غيمكن لينا نتخطاو هذا الشيء يا نهان، انا ما عرفتش. كيبقى الامل ديالي غير في الحب ديالنا. قول لي مالك في جبهتك؟ ماشي شي حاجة مهمة. من أرض بلادنا الغنية وناس قلوبها سخية، تجني من شجرة مباركة طيبة باش توهبنا كل يوم هدية معروفة من زمان، استعملوها جدودنا بكل أمان، أجيال وأجيال كتشهد ليها بالأصالة. زيت الزيتون واد سوس خير ما عطات الطبيعة ديال بلادي العزيزة عليا. زيت الزيتون واد سوس من تقاليدنا العريقة. يو اللي في بالك دابا ديرها دابا، حتى ل 27 جيجا في الشهر مع forfait يو، هاشتاغ هي دابا. Orange. عندك recharge 30 يوم dommages et collisions. ال finale قربات وبغيت نشارجي 10 ايام bris de glace. ما كرهتش نشارجي 20 يوم د garantie vol. ال gardien مشى يعيد. محتاج la garantie incendie 13 يوم عافاك. اليوم مع اتلانتا ولاول مرة في المغرب تحكم في التامين ديالك، وباش تخلص رخص قل وغير ليك فيك، يا تشارجي ال garantie auto اللي بغيتي وقت ما بغيتي، يا ما تشارجيش. وسمعتي يحزن اخبار راه ضانت كاين في الدار، العائلة راها تجمعات والفرحه راها كملات، النشاط هو شط مع طالب بالشكلاط وهاك الشوكولا والحباب والعائلة وهاك الشوكولا. مع دانيت فرح عائلتك ونشط مع احبابك غير ب2 دراهم. واليوم مع دانيت جديد الفرحة فيها جوج، كتختار وكتخير، كتمتع وكتستمتع. مع دانيت جديد الفرحة فيها جوج وغير ب2 دراهم. ولدي بخير؟ واش ولدي بخير؟ ما وقع ليه والو؟ انتم بزوج بخير، غير تهني، ما عندك مناش تخافي. الحمد لله. راه الحمل ديالك عنده 3 شهور، في خبارك هادشي ياك؟ الصراحة أنا عاد عرفت راسي حاملة مؤخرا. غير هو الحمل عندك خطير، بلا شك الطبيب ديالك قال لك هاد المعلومة. ولدي قوي وغيقاوم، هو عنيد بحال ماما. على حسب ما كنشوف هو غيكون عنيد بزاف. زينب قولي لي فينك؟ أنا هنا. قولي لي فين هي زينب؟ علاش ما كايناش في الدار؟ ايلول انا ما عنديش الوقت اللي نضيعو في الهضرة، هادشي علاش قولي لي دغيا شنو واقع هنا؟ امير شوف ياك ما شنو؟ انا على ما كنشوف يقدر يكون دخل على شي واحد وهجم عليها. سي امير زينب ما كايناش. ما فهمتش. ماشي مهم تفهم، بغيتك تقلب في جميع السبيطارات اللي قراب من هنا وشوف واش زينب تنقلات لشي واحد فيهم. يلا سربي. وانت فين كنتي؟ شفتك بحال باغي تحاسب معايا. حنا ديما كنرجعوا لنقطة البداية بسببك يا امير. الا بغيتي تعرفني فين كنت انا غنقول لك باش تفكر ودير عقلك. على شوية كان كمال غيوصل ليا ويعرف الحقيقة. انا اضطريت نضربو في راسو باش نهرب منه، سمعتي؟ كنت مشغولة بالمصايب ديالك اللي ما كيساليوش، وحيت نتايا الحاجة الوحيدة اللي كتهمك هي زينب، وحيت فين ما تحركتي كتخلي الاخطاء والادلة مورا ظهرك. قلت لك من قبل ما غاديش نسلم زينب للبوليس، واليوم غنعاود نقولها لك لاخر مرة، ما تحلميش نسلمها للبوليس حيت عمرها ما غتكون. خدم عقلك وعرف راسك شنو كدير، هادشي كامل غلط. ما فهمتش علاش كتحميها، شنو هو السبب؟ كنحميها حيت حامله بولدي ايلول، وحيت ما بغيتش ولدي يتزاد ويتربى معذب في الحبس، سمعتي؟ حيت هو من كوزيو اوغلو ومستحيل يدخل الحبس واخا يكون في كرش مو ايلول. ايوا فراسك امير الا مشات للسبيطار باش تداوى، هادشي كيعني انهم قريب غيديوها للحبس. غادي خصها ضروري تاخذ الدواء اللي غنخرج ليها، وضروري تشوف مع الطبيب اللي متبع عنده. المهم الوضع الحالي ديالها هي والجنين مستقر وما عندكم لاش تخافوا، خاصها غير راحة. انت دابا تقدر تكمل الاجراءات ديال المستشفى، اعطيهم الهوية ديالها وغنعاود ندوز عندها باش نشوف الوضع ديالها قبل ما تخرج. شكرا بزاف. ما يكون عندها بس. شكرا. يلا. ريان، زينب في السبيطار العمرانية، اجي ديها. فين هي؟ هي في واحد السبيطار قريب من الدار اللي كانت فيها، سميتو العمرانية السي امير.